اليوم خلينا نتأكد من موضوع وفاة كرار النوشي. كرار النوشي هاي صفحته على الفيسبوك. هاي منشوراته. خلينا نشوف آخر بوست إله. آخر منشور له هاي 23 حزيران، يعني خبر وفاته أكيد. كرار انخطف ورا العيد تقريبا، ورا ما خلص مسرحيته بكم يوم ومات. والسبب انه كرار فقط شكله بنوع من الانوثة. لو غير دولة العراقيين يموتون عليه، بس لين العراقي هيك شكله كرهوه. فكرة سبب وفاة كرار نوشي هو البيجات العراقية اللي كانت تستهزئ بيه، ملك جمال وملك جمال، منا من مات الرجال. وأيضا سبب وفاة البنات اللي انفضحن البيجات العراقية همين. البيجات يعني مو كل البيجات، البيجات اللي تستهزئ بالناس، تحاول تجمع لايكات على حساب كرامة الناس، على حساب فضيحة الناس، على حساب شرف الناس. المهم يجمع لايكات ويتفاعل ال page مالته. استغفر الله يا رب، يا رب. شكو واحد ينشر هيك يكون اخته يصير بيها شيء، اخوه يصير بيه هيك، هو يصير بيه هيك، والناس تستهزئ بيه. فجاء محمد. قبل لا يقول لي واحد شنو قصدك البيجات العراقية، ترى انا هم عراقي مو يهودي، بس انا قصدي البيجات اللي تستهزئ بالناس. okay يا عمري، لان اعرف راح ينتقدون على هذا الشيء. وارجع واقول قصدي البيجات اللي تستهزئ بالناس على مود تجمع لايكات وطلع شغلات كذب من يمها حتى الناس تتجاوز، وبسبب انقتل الناس قامت تدور عليه وقتلته حتى يصير عود عبرة. يعني والله يا الله يحاسبون بشر على خلقته.